موز وكرز، يا رب يا رب موز او كرز، لاني ما حفظت. okay كرز عندي، ابو عابد عندي، هنا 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 هنا. وين جو؟ جو عندي والله، جو عندي، شكله عندي. السلام عليكم، هلا والله شباب، كيف حالكم؟ معكم ريان اوسم زد. اليوم ان شاء الله راح نبدا تقريبا تغيير شوي في Fall Guys، راح نخليها تحديات ان شاء الله مع YouTubers باذن الله. طبعا انتم تذكرون هذه حقت دوامه فورتنايت، خلاص راح نقشع كل هذه، شوفوا قشعناها كلها، وبنخلي هنا ان شاء الله تحديات Fall Guys. طبعا انا ما عندي صراحة تحديات وما عندي لستة تحديات، وقلت خليني اسالكم انتم في اليوتيوب، اعطوني تحديات خرافية احطها هنا في الدوامة ان شاء الله. بنصير نكتب ان شاء الله التحديات اللي تكتبون لي اياها في الكومنتات. اليوم ان شاء الله راح نبدا تحدي مع ابو عابد، راح يكون بدون نقص، والعقاب هو لازم احطه عقاب. ها العقاب هو ان اذا نقصت بالغلط توقف 5 ثواني. اشترك بالقناة اذا انتم مشتركين، وحطوا like اذا جت العلامة على الصح، وحطوا dislike على العلامة اذا جت غلط. فالله يستر يا رب. يلا بسم الله خلونا نبدا. يا رب يا رب صح، يا رب صح، يا صح، جت على الصح والله. يلا كلكم حطوا like وبسم الله خلونا نبدا المقطع. ابو عابد كم عندك فوزه في اللعبة؟ يعني اتمنى انك ما تفتح الموضوع. طيب okay، ترى عندي فوزه واحدة وقاعد هايط على الشعب كلهم. القهر اذا فزت الحين مقطعك. انت ولا انا؟ انا. عادي تعال انضم في صفي، صف الفائزين. تبغى تصوره انت؟ ايه ابغى اصوره، يا رب ما افوز. يا رجال اول فوز لي انا ما اخذتها في التصوير. يلا بسم الله. ابو عابد بدون نقص، ها بدون jump، بدون jump. اي صح والله بغيت انط على طول. ال dive عادي، لكن ال jump لا. اي ال dive. okay يلا. صدق ابو عابد رهيبة، تقدر تدفك. لا لا ايوه. okay دفيني. اوه كفو. لا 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 رجعت. لا لا okay بسم الله يا رب. الله لا. اوه رجعتني. لا رجعت. ريال شلون انت تحديك ذا رجعت ورا؟ والله ما ادري بس انت ما عليك. بسم الله يا رب يا رب. هذه كيف اسويها بدون jump؟ ايوه مشيت. اوه هذه كيف؟ هذه لازم jump، ذي شلون نسويها؟ ما ادري يا رب. مشي لنا ذي لازم. لا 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 صدقني يمدي واقنعوا يا رب. ايوه هسه مداني شفت؟ خذ عزم وانقز بس. يمديك ما عليك. لازم تنط. ما في نطه والله، سوي dive يمديك. يا رب يا رب يا رب يا رب. يا ولد ما اقدر اصبر. والله يمدي يا حيوان، تمسكني ليه؟ ابو عابد ريان تكفى تعال معي يا ابو عابد. ما اقدر والله. شلون dive؟ اصبر دقيقة بنزل انا الاخير تدري. لا لا بسرعة. okay ريان خلاص احنا برا، انا برا تراي. لا طحت. ما اتوقع يمدينا ابو عابد، انا ما يمديني، انا رسميا ما يمديني. يعني خلاص خسرنا. احسن. اصبر. لا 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 يمديني. ريان شلون سويتها ذي؟ hack مشغل hack. دقيقة في حركة توصلني بسرعة هنا. يلا بس. أيوة سويتها. لا ما ضبطت، ليتني ما تفلسفت. ابو عابد جبنا العيلة. انا الاخير تدري. الله يقطع بالحال يا ريان. ايش التحدي الصعب؟ حسبي الله ونعم الوكيل بس. لا طلعت انا. طلعت انت؟ اي طلعوني. سخن يا ريان. سخن هذا game تحمي. صح. هذه ما يبي لها jump. تمشي. اي هذا ما يبي لها jump. يلا. تمشي. يلا ان شاء الله. اذكرهم بالعقاب. اي صح شباب، اللي ينقز بالغلط وينسى راح يوقف 5 ثواني، 5 ثواني ما تتحرك، غصبا عليك تعد لين 5 بعدين تمشي. بسم الله خلينا يلا. ابو عابد شوف بيكون بيننا تحدي، okay؟ مين اكثر واحد يجيب qualified يتاهل، تمام؟ يلا للان كلنا جايبين العيد. فوز ما الظاهر، فوز ما في امل، انسى. يا رب بسم الله. okay هنا لازم نطيح، اي لازم ما مستحيلة. قم يا اخوي قم. صدق هذه المرحلة الوحيدة اللي نقدر نمشي. اتوقع يعني اذا هذه ما سوينا فيها qualify صراحة احنا سبايك، يعني مع احترامي والله على طاري السبايك يعني. ايوه انا تاخرت والله مرة. لا بالشركة. كفو. okay انا من الاوائل، انا بعد. كفو يلا ابو عابد. okay اصقع ذا. okay كويس وضعي بالشركة. تعديت وضعي انا بعد كويس. اوه انا بكون من top 5. كفو والله. الثالث الرابع الخامس او السابع. يا ولد لا الناس وصلوا. ها ابو عابد وصلت. كفو. easy لعبتنا. وش الحين اللي تيجي بعد ما بنط؟ ما ادري بس اهم شيء المراوح ما تجي، مراوح كلها نقزات. تيجي اللي تدور ذي، اللي تدور وتصقعنا، لازم ننط. لا ترى ينفع dive لكنه صعبة. لا ما عليك، ما في شيء صعب علينا انا وياك. يلا انا وياك اساطير الباركور. okay هذه سهلة الحمد لله easy. ما نط بالغلط عاد اقف 5 ثواني. اي والله. ايه اسمع، تبي اعلمك؟ تبي اقهرك؟ ايوه ريان شفني بالله، شفني تنقز غصب قدامي صح؟ دقيقة. وينك؟ انت وينك؟ انت قدامي. يلا شوفني. ايه قاعد اشوفك. 1 2. 3 4 5. يلا خلاص. احفظ الاماكن. يلا. وعنب. okay عنب عندي، جح قدام. okay جح عنب. اي هذا جح عنب. easy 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 ان شاء الله. اهم شيء بدون نقز. ها okay عنب عندنا. عندي. هلا والله. لا تدفوني لا تدفوني. انا اللي ممسك. اوه كرز. اصبر. كرز وشو؟ جح عنب كرز، جح عنب كرز. يلا بسم الله. انت تحفظ صح؟ انت مخك شغال. تعال عندي ما عليك، تعال عندي. جح عنب كرز، جح عنب كرز. اصلا ضيعتك، وينك انت؟ اصبر عندي جح عندي تعال. عندك؟ يلا عندك. كفو باقي. اوه يا ساتر. اوه خليك بالنص، خليك بالنص يا ساتر. مسك انا طاحوا نصهم ترى. كم واحد طاح وجع. يلا يا ساتر. احفظ. برتقال هذا ولا وشو؟ برتقال وموز، برتقال وموز وعنب. جح هناك. يوه okay GG ابو عابد. خلنا نمشي معهم والله ما ندري. okay موز وكرز. يا رب يا رب موز او كرز لاني ما حفظت. okay كرز عندي ابو عابد عندي. هنا. وين؟ جو عندي والله، جو عندي شكله عندي. كلهم جو عندي. الله ياخذهم يا شيخ. كلهم جو ترى مكاني. قلت خلاص هذا صح. شفتك حسوك انك فاهم اللعبة. طاح قضوا يا ريان. ابو عابد يمديني افوز. باقي لك باقي 12. يا رب يا رب. لا اوه هذه ما يحتاج سنط صح؟ ما يحتاج والله. عرفت الطريق ما يحتاج. يمكن dive بس dive. okay باخر شيء dive. اي لازم اخر شيء. يا رب يا رب. اذا فزت مشيت بالطريق الصح على طول امشي بالله على طول. يلا لا ابشر. ها جرب يا اخي. انا ودي لو مرة اضبطه. ان جت يا شيخ لك اللي تبي. ها شفت ما في امل. okay يمين حلو حلو حلو. بعدين هناك حلو. أيوة بعدين يا عيال روحوا. كمل يسار. مت انا. okay سوي dive ولا من هناك؟ easy. خلهم هم اللي يشقون الطريق وانا اجيهم. okay هذا مشكلتك باخر شيء ينكبونك وينطون كلهم. بالضبط. خليك من اللي قدام، شكله طوالي. لا شوف تهتز. لا تهتز. اتوقع يسار الحين او يمين. اللي تهتز معناته تطيح. ايه معناته تطيح. يسار. شفت كيف؟ okay الحين لا حد يدف يا عيال، لا حد يدف. 7 يتاهلون بس. ريان اركض طوالي. لا دفوني الله لا يوفقهم. طوالي والله خلاص. ناسي خسرت يا الله. قهر والله غبنا. جي يلا ما علينا. game ثاني جميل صراحة، واهم شيء اني فزت على عابد في ال game الثاني. يا اخوي ذاكره ذي انا مخي ما يسجل. مشكلتك seesaw. اوه هذه يبي لها نقزه ولا لا؟ كيف هذه dive ذي؟ هذه dive لا ما يحتاج. اسمع ايه توازن بس. توازن بس اذا هي مايلة وش تسوي؟ انتظر لين تتعدل. والله صدقني dive لازم. هو هين dive محتاج بس jump لا. okay بسم الله. خل dive. يلا حلو بعدين هنا dive. لا الله ياخذك الله ياخذكم الله ياخذكم الله ياخذكم. okay ماشي صح. جايك حلو معك حلو. لا okay سويتها. يلا روح يا عابد روح، انت ولا تطيح. رايح. حلو. okay يسار بعدين. لا وجه يمين. امشي. رحنا يمين. يا رب. yes dive. حلو كفو. اللي خلص اول ابو عابد هو الفايز. يلا. لا مش اللي اول. نبي ها ما اتفقنا يا ولد. الله يستر. الله يستر. حركوا هناك تكفون. يا ربي وانت ربي يا ربي. okay وضعي كويس. كيف عديت اول شيء. دوخ انت تحديك ذا يا ابن الحلال. انقز كفو. بعدين يا رب. okay حلو. بعدين عدلوها كفو. يسار يمين. روح يسار. كفو سويتها. يا رب. لا. okay لا بغيت اطيح. سويتها. الله تعال عندي. تصدق انه بدون jump ازين والله احسن. تعال هنا. اصبر. لا عيت اصبر دقيقة. ارفعوا لي تعال عندي يلا. كفو هلا والله. تعال هلا. شبي ذا شبي خير. نعم. تعال امشي. خفوس دفعه واحدة كذا. عاد تصدق نقزت. اما والله معناته المرحلة الجاية اوقف 5 ثواني. لا انت نقزت بالبداية. اخر شيء نقزت. باخر شيء نقزت. إيه؟ يلا اوقف. اصلا عادي. عاد تصدق في معلومة، الناس تحب تستهبل في النهاية. ترى احسن لك انك تدخل بسرعة عشان تكون top 10، top 5، top 20، يعطونك XP زيادة تتعدى في ال battle pass. ايه هم سووا تحديث او بيسوون تحديث ما راح يخلون فيه تيمات الا اذا العدد متساوي، 30 يحطون team 3، هذا اللي قالوه. ما ادري سووا التحديث ولا لا، ما ادري والله. يعني الحين 41 ما اتوقع يجي تيمات الا عادي اذا توهم ما سووا التحدي او التحديث. team ممكن يجينا الحين انا وياك اذا صرنا party واحد يحطونا بنفس ال team دايم. اي غصب. اي هذه ميزتها انك تدخل مع ناس اخوياك. هذه team. طب احنا 41 شلون؟ اي شلون؟ شكلهم ما سووا التحديث، يمكن ال season الجاي يسوون التحديث، ما ادري. يلا يعني في team الحين زايد. يلا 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 يا رجال، دي على الحظ والله. اي والله انك صادق. هذه ما يحتاج jump عاد، ها خلينا نفوز يا رب يا رب. تعال تعال لا تنسى، وقف. اي صح يا اخي، يا اخي ما تنسى انت. 1 2 3 4 5، يلا بسم الله. يلا يا الاحمر، الثواني حقتك سريعة بس، يلا نمشي. يلا 1 2. الزرق الزرق اخذوا كل شيء. لا لا ما عليك ما عليك ما عليك. واحتاج ال jump، احتاج ال jump. okay بدون jump بدون jump. سجلت هدف. كفو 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 كفو. الاصفر جايبين العيد، الاصفر جايبين ام العيد. تكفون يا احمر. لا يا ازرق، ارجع ارجع رجع رجع. والله الزرق ترى هم المنافس. الله ياخذهم. اهم شيء خلينا نحافظ، خلينا نحافظ. يا ربي وانت ربي. ايوه حلو، كور كثيرة. كفو كفو كفو. دخلت عندنا كورة ثانية، وصلوها هناك يطبون. اي لا راحت ورانا. انا عند الزرق، انا قاعد احوسهم بس انه اخذوا كل الكورة الزرق. الله ياخذهم الزرق. okay الزرق اتوقع بالصدفة كلهم برا. وش السالفة؟ عندنا مشكلة، عندنا زرق الله ياخذهم. بالله طلع انا بدافع. وخر انت يا ازرق. ايوه حلو، صكت فين؟ اصفر ساعدني الله ياخذ. والله في واحد ازرق فنان غثيث بالله، هذا ميسي شكله حقهم. اطلع اطلع اطلع. لا لا لا، واحدة بتطلع. ايوه اخذناها اخذناها. كفو كفو كفو، احنا 5 الازرق 2. ايوه رجعوا كفو. باقي 20 ثانية يا ابو عابد، باقي 20 ثانية. دافع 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 دافع. ايه ultra defense يا احمر يا سبايك هناك مو هنا. ما اقدر انط يا اخي، ايش الدفاع ذا؟ ما اقدر. كفو 10 ثواني. طلعوا الاصفر، طلعوا الاصفر مساكين الاصفر. تعال. لا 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 لا، overtime overtime، انتبه. الله يستر. لا اشوى خلاص، ولا الحين overtime overtime overtime. لا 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 لا، انتبه انتبه، حافظ حافظ. دافع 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 اي دافع دافع دافع. ايوه لا جبته جبته. 5 ثواني 5 ثواني 7 ثواني 7 ثواني. الازرق الازرق حسناهم والله، انا قاعد لهم بعد. كفو والله كفو. الازرق جابوا العيد، الاصفر فازوا. ثاني الاصفر بعد جابوا العيد، حسناهم والله. انا واحد هناك. كفو عاد كانوا معرقين الازرق. السلامة. برا برا برا. الا لا حقت الفواكه لازم تنط اول شيء. لا لا يا رب ما تجي. لا عادي يمديك dive، بس الكلام اذا جتك خشبه تحتك. okay جتنا مرة ثانية هذه. يا الله هذه بدرعم انا ابمشي كذا وبقعد اناقز. okay شو اسمه بناقز dive dive. انا مفهي اقول okay. يا رب لو مرة همشي صح على الطريق. تدري في واحد مشى كذا سيده على طول ضبطت معه مقطع. اي والله مقطع. okay الاولى ما ضبطت عندي، لم تزبط مع اوه بلوكتين جنب بعض. يا احد يدفدف. okay يسار يسار حلو. اوه هاك يقطع شكله. يا اخي احنا واجدين يا اخي، واجدين حنا. okay روحوا روحوا روحوا، خلوني ايوه روحوا، لا احد يدف. نص طاح. حلو حلو. قدام قدام طولوا قدام، هذه هزت. لا تطيحون يا ريال. هوب لا يقطع من ال dive الخايس. okay يقال لي بضمن. okay بيطيحون ان شاء الله ان شاء الله. عندي امل عندي امل. ما طيحين شكلهم والله، شكله راحت علينا يا ريان. 15 ترى. لا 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 ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. انا اوريك ايش اسوي، انا بجازف يا ريان. هذا ال box ذا ترى والله كويس، ملاكم ذا فنان فاهم. بجازف انتبه. الله يستر. بجازف والله. الله يستر. بجازف يا ريان. طاح يلا يلا يلا. لا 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 وصلت. لا لا eliminated. لا يقطع من الغبنة. يلا ابو عابد يلا ابو عابد، الامل فيك. باقي راوندين مشكلة. يمديك راوندين صح؟ باقي 15. اي باقي راوندين اتوقع. اي مستحيل هذه النهاية مستحيل. الله ياخذهم يدفدفون وحاسونا حوس. حاول عجز team. هذه ان شاء الله يفوزني تيمي ان شاء الله. يلا ريان. لا تسوي spectate عليها. ليه؟ لا تسوي ما وراه. شكلك تناقز من اليوم. لا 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 ناوي بس هونت. خلاص ما spectate. اي team انت بس علمني. انا الاصفر. دين يمديك تحداني اسويها؟ يمديك والله يمديك. يلا يا وحش يا كبير. ابعرف خويك اللي تحت ايش دخله، وش يبي؟ ما ادري والله فاهي. والله يا اساطير الازرق بيموتون مرة ثانية. بغيت انط الحمد لله. لا تكفى خلص الوقت، يمديهم يلحقوننا صح؟ لا ما يمدي. خلاص 5 ثواني. اي بس. حتى overtime ما راح يمديهم. لا لا تريحت يا ابو عابد. اي والله. تخيل يا ريان، تخيل ما انط وافوز بمقطعك مو مقطعي. يمدي والله يمدي. شوف اذا هذه النهاية انا بسمح لك تنقز. الا هذه النهاية. هذه النهاية خلاص بسمح لك. يلا انقز بس جيب الفوز يلا. لا تدري اذا هي شيء ما يحتاج نقز ما نبناقز. خلينا نشوف. انا اتوقع ال hex ما ادري شو يسمونه ذي اللي فوق هذه. اي hexagon اتوقع. هذيك عادي. اوه هذه غصب تنقز. انا كيفك تبغى تخالف القانون؟ ريان بكيفك عاد انت، هذا المقطع مقطعك اختار. يلا نط. والله اللي تبي صدق انا نط. لا نط يا عيال. شوفوا ابو عابد ما قد فاز، okay خلينا نحاول نفوز يا رب يا رب. والله شكلي بفوز بمقطعك. ابو عابد انت تدري ان الارضية تطيح صح؟ لا الا تطيح، انتبه اللي تهتز تطيح. جديدة ذي؟ اي جديدة هذه في ال finals بس. oh my god. اي اذا تطيح انتبه يعني. 5 ثواني. okay انت الحين انحشرت يا ابو عابد، انحشرت في ثنتين. GG خلاص، GG GG ابو عابد. لا GG عندك مو بعندك. تحتك ثنتين، ها واحدة اهتزت GG، الحين رسميا GG. يا ريان الله يهديك بس. اسمع لو تسوي dive الثاني احسن لك ترى. اي نصيحة اقول لك كذا يا عمري وحش. okay الله يهديك بس. متى تسرع هي؟ يعني هذه صدفة ذي اذا قعدت باخر واحدة صح. yep صدفة. لا ايوه okay الحمد لله. okay واحد طاح هناك مسكين. انتبه يا ابو عابد. شكل اللي انا تركته هي اللي بها. شكل اللي انا تركته يا ريان. الله يستر. لا. okay انت حظك. انا حظي. يا رب يا رب يا رب تكفى. لا يقطع من الغبنه. انا ليش ما نطيت؟ نطيت بس عندي مقلتش انت مرة. يلا معنا للمرة المليون الثاني. ما قصرت. انا المفروض يعطوني trophy اكثر واحد ياخذ الثاني. اصلا انتم في ال platform الوحيدة ذي فيها 5 مدري 6 زحمة. تصدق ان ارهب واحدة ال final. حلوة ايه تهتز ذي حلوة، صعبينها شوي. عموما ان شاء الله استمتعت بالمقطع هذا مرة GG، تحدي رهيب جدا. زي ما ذكرنا لكم في البداية اذا عندكم تحديات اكتبوها في الكومنتات، وان شاء الله راح نلعب مع YouTubers اكثر واكثر، بنفر الدوامة ونشوف التحدي اللي راح يطلع لنا وراح نلعب فيه غصب. بس المرات الجاية ترى ما راح نتهاون، ما راح نقول اوه اخر game يلا غير كذا. ها غير كذا بالله شيء منطقي. إيه؟ تغمض اي وين ولا مدري ولا تتنفس ولا اقلب ال keyboard. لا فكونا الله يرحمه. شوف يمكن نلعب تحدي افسخ النظارة، والله ينفع اتوقع يمدي. اي انت تفسخ النظارة يمدي يعني لازم. وانا البس نظاره، عندي نظاره. الله عليك. عموما يلا اكتبوا لنا تحدياتكم، نشوفكم على خير ان شاء الله. قناة ابو عابد بال description، نشوفكم على خير ان شاء الله، مع السلامة.